اوكي الدراري، غادي نديرو البارتي 3 في 2019. درنا البارتي 1، درنا بارتي 2. دابا غندوزو البارتي 3. كنا درنا لانيكس 1 ياك، ولانيكس 2، لانيكس 3، ولانيكس 4 ولانيكس 5. دابا بقى لنا غادي نديرو في هاد الحصه لانيكس 6. لا، درنا لانيكس 6 حتى هي الحصه اللي فاتت. غادي نديرو لانيكس 7، لانيكس 8. نقدروا نديرو لانيكس 9 حتى هو. ما عرفتش لانيكس 8 واش داخل بعدا ولا لا. داخل لا كوميرس اكستيريور داخل عندكم ياك، لي زيشونج اكستيريور داخلين عندكم. سي بون. دونك l'annexe 7, référence document 5. Caractériser le marché du thé au Maroc selon ses composants. Une caractéristique par composant. قال لنا دو كومبوزونت اللي عطاونا هنايا، كل وحده ناخذ لها ان كاركتيرستيك. لوفر ولا دوموند ما عطاوناش لو بري، دونك ناقصه خدمه احسن لينا كاع، ناقص جهد وناقص وقت. دونك غادي نشوفوا هنايا لو مارشي دو تي او ماروك. اولا حنا في الدرس ديال لو مارشي دي بيان، ولو بيان هو التي ياك. اوكي لو ماروك غران بيي كونسوماتور اي امبورتاتور. هما بداو كيبانوا من هنا لي كومبوزونت. لو ماروك غران بيي كونسوماتور اي امبورتاتور دو تي importe principalement de la Chine deux variétés de thé, le grain powder et le fumé, et consomme entre 55 000 et 60 000 tonnes par an. لاحظت واحد الحاجه الا لاحظتوها نتوما، هاد الفقره الاولى بوحدها راه فيها شي جوج اوفر او دوموند. ها نتوما دابا هادي غران بيي كونسوماتور، اول حاجه كونسوماتور لا كونسوماسيون كنقولوا لا دوموند. دونك لا كونسوماسيون دي تي بار لو ماروك هي قال لك كونسوماسيون اونتر 55 et 60 000 tonnes par an. دونك هذه هي غادي تقول لو ماروك كونسوم اونتر 55 000 et 60 000 tonnes par an. هذه هي اول حاجه، هذه لا دوموند. ومن بعد لوفر. ها هي importe principalement de la Chine deux variétés de thé. كيف ما قلنا لكم l'importation كتعني اشنو كتعني؟ ما كتعنيش كونسوماسيون ولا دوموند، كتعني اوفر. l'exportation هي اللي كتعني دوموند. اوكي دونك غادي نقولوا لو ماروك importe principalement de la Chine deux variétés de thé اللي هما لو غان باودر و لو شيمي. هادي قلنا دابا كاركتيرستيك بار تو كومبوزون، ما قالوا لنا كاركتيرستيك بار كومبوزون، ولكن ماشي مشكل نزيدو نقلبو. Sur le marché du thé au Maroc, 100 opérateurs commercialisent 400 marques et seulement 6 entreprises détiennent 80% du marché. Donc قال لك هنايا 100 opérateurs اول حاجه ها هي كي دومين لو مارشي. علاش il domine le marché؟ حيت il détient 80% du marché. هذه حتى هي une offre, une caractéristique de l'offre. Aussi l'importation l'importation et le conditionnement du thé sont devenus une activité opaque. حتى هذه option de l'offre avec des informations sur les parts de marché et les volumes d'importation gardés parfois confidentiels. إلا بغيتي دير حتى هذه صحيحة. De nouveaux entrants marquent leur présence sur un marché fortement concurrentiel et aspirent ramasser les parts de marché des uns et des autres. Mais en réalité, c'est un marché difficile à pénétrer où les consommateurs sont souvent habitués à certaines marques depuis plusieurs années. Donc لقينا تقريبا ثلاثه ديال لي زوفر ولا اربعه. لقينا اون كاركتيرستيك ديال لا دوموند. ندوزو دابا للسؤال الثاني، سؤال بي. قال لك vérifier en justifiant les conditions de la concurrence pure et parfaite suivant sur ce marché. قال لك واش كاينه لا ترونسبارونس واش كاينه لا توميسيتي. يلا نمشيو نشوفو. دوكيمون 5 هو هذا، قلنا لو مارشي دي تي او ماروك. دونك غادي نقلبو واش كاينه لا ترونسبارونس. لو ماروك غران بيي. اشنو هي لا ترونسبارونس بعدا؟ لا ترونسبارونس هي الشفافيه ياك. الشفافيه اش كتقول بان خاص تكون واحد بلاتي نعقل عليها انا راه نسيت هادشي. خاص تكون واحد ليبر سيركولاسيون د لانفورماسيون ياك. لانفورماسيون خاصها تدخل وتخرج وقت ما بغات، وداكشي ما تكونش واحد ما تكونش مغشومه كيف ما كنقول. يعني ضروري خاصها تكون ظاهره باينه، يعني خاص تكون شفافيه، خاص تكون واحد الشفافيه في لو مارشي.
Le Maroc, grand pays, هادشي فيه غير l'importation. Alors sur le marché national du thé, 100 opérateurs commercialisent 400 marques et seulement 6 entreprises détiennent 80% du marché. Aussi, l'importation et le conditionnement du thé sont devenus une activité opaque, avec des informations sur les parts de marché et les volumes d'importation gardés parfois confidentiels. Donc, هاي هنايا كاين واحد المبرر بأن la transparence n'est pas vérifiée. علاش؟ قال لك l'importation et le conditionnement du thé sont devenus une activité opaque. opaque هي مبهمة. دونك شوفوا سينونيم واحد كانوا غاديين مزيان، سينونيم واحد قلب الايه كامله، ما بقاش دابا فيريفيي ولات با فيريفيي. علاش؟ حيت اوباك كتساوي مبهمه. دونك ضروري خاص تكون عندك واحد الفرونسي مزيانه الا بغيتي تضرب نقاط في هادشي ديال لي تكست ديال لي دوكيمون، خصوصا في دوك لي دوكيمون صعاب بحال هادو. دونك ضروري خاص يكون عندك واحد نيفو باك في فرونسي، راه سي بون. يعني ماشي كنقول لك زعما نيفو باك صافي يكون عندك، لا، زعما فرونسي ديال نيفو باك ديال بصح. دونك قلنا مبهمه، وبالتالي فهاد لانفورماسيون مبهمه، دونك راها ماشي ترونسبارونت، ماشي شفافه، ما كايناش شفافيه. دونك لا ترونسبارونس ني با فيريفيي. علاش؟ l'importation et le conditionnement du thé sont devenus une activité opaque. صافي avec des informations sur les parts de marché et volumes d'importation gardées parfois confidentielles. ما عاود زادو هنايا كاع. دونك غادي نقلبوا على لاطوميسيتي. اشنا هي لاطوميسيتي؟ اولا لاطوميسيتي كيقول بان ما خاصش تكون واحد دوميناسيون ديال لي زونتربريز. اوكي، ما خاصش بحال مثلا دي زونتربريز يكونوا صغار كيبيعوا مثلا هكاك، و اونتربريز تكون دي زونتربريز يكونوا فوقهم وكيدومينيو لو مارشي، يعني دايرين بحال مونوبول ولا اوليغوبول. هذيك لاطوميسيتي كتمنع في الكونكورونس بيغ اي بارفيت. دونك غادي نشوفوا واش محترمه لاطوميسيتي هنايا. دونك غادي نعاودو نقراو لو باراغراف حيت هو اللي بانت ليا فيه. sur le marché national du thé، ها هي هنايا بانت ليا 100 opérateurs commercialisent 400 marques et seulement 6 entreprises détiennent 80% du marché. قال لك 6 entreprises détiennent 80% du marché. 6 ديال لي زونتربريز راهم دايرين واحد لوليغوبول. علاش؟ 6 ديال لي زونتربريز صافي شادين اكثر من 80% ديال المارشي. وشوف شحال كاين 100 opérateurs. 100 opérateurs. ما كاينش مساواة ما بينات لي زونتربريز. دونك 6 ديال لي زونتربريز ils dominent le marché de 80%، وال 20% اللي بقات فيهم 92 autres opérateurs. Donc l'atomicité est impossible هنايا كاع. Donc l'atomicité n'est pas vérifiée. بكل بساطة غتقول ليه هاد الجملة 100 opérateurs et seulement 6 entreprises dominent le marché avec on dirait 80%. Donc ندوزو للسؤال ندوزو لانكس 8 référence document 6. جبدو document 6 A. Relever un objectif de l'OMC 0,25. نمشيو document 6. هو document 6 gagnant et perdant du commerce mondial. La libéralisation des échanges. أول حاجة هذه هي لو بيت بحال قلتي، يعني هذا هو الجواب ديال ا. لقينا لوبجيكتيف دو لو ام سي اللي هو لا ليبراليزاسيون دي زيشونج. انا اون فوا شفت هاد لو باساج، يعني من تو لي بيي سون غانيون ا ليشونج لوغسكو شاكان سو سبيسياليز. صافي عرفت بانه بغاو يدويو على هذاك لا تيوري دي زيشونج كومباراتيف ولا غولاتيف اللي كاين اللي كيقولها غولاتيف ديال دافيد ريكاردو. ياك لا تيوري دي زيشونج كومباراتيف ديال دافيد ريكاردو اش كيقول فيها؟ كيقول عطينا واحد، ضروري تكونوا قريتوا واحد المثال قبل ما تقراو هاد لا تيوري دي زيشونج، يعني كتقديم لا تيوري دي زيشونج كومباراتيف. قلتوا بان مثلا انا كنصنع هذه بواحد لو كو طالع، وانا كنصنع هذه بواحد لو كو هابط، وهذيك اللي في لو كو هابط مثلا كتاخذ ليا نفس لا برودكتيفيتي ديال هذيك اللي بلوكو طالع. دونك هذيك اللي بلوكو طالع ما غاديش نامبورطيها بزاف، ما غاديش نكسبورطيها بزاف، بالعكس غادي نكسبورطي هذيك الاخرى اللي تقامت عليا رخص وغادي نبرودوي فيها اكثر. ديك الساعات غادي نكون انا رابح، فهمتيني؟ دونك بحال قلتي هذاك لوكو اللي كنصدق خاسرو في هذيك اللعيبه نابوندوني، نحيدو هذيك اللي فيها الكو طالع، وهذاك الكو نخصصو لهذاك اللي عنده الكو هابط.
دونك هنايا كتركز على حاجه وحده. هادشي اللي قال لك هنايا هي سو سبيسياليزي. لا سبيسياليزاسيون هي لا كونسونطراسيون سور اون سول شوز، هي العكس ديال لا ديفيرسيفيكاسيون. دونك هذه لا تيوري دي زافونتاج كومباراتيف ديال دافيد ريكاردو. الوغ السؤال سي قالوا لنا ديغاجي ان افونتاج ديال ليبر ايشونج و اون ليميت ديال ليبر ايشونج. تقرا غير من التكست وتجبد. Gagnant et perdant du commerce mondial. La libéralisation des échanges depuis les années 1990 sous l'effet du démantèlement tarifaire dans le cadre de l'Organisation mondiale du commerce, l'OMC, a encouragé l'exploitation des avantages des coûts salariaux, notamment entre pays à niveau de développement différents. Parallèlement, dans les économies développées, l'intégration économique à l'échelle régionale, notamment Union européenne, accord de libre-échange nord-américain ou Mercosur, etc., favoriser la spécialisation et les économies d'échelle. On a joué la spécialisation ou les économies d'échelle. Ok, deux avantages. L'importance des spécialisations internationales pour la croissance économique. La croissance économique a mis très tôt en évidence les limites de la théorie du commerce international. Celle-ci soutient en effet que tous les pays sont gagnants à l'échange lorsque chacun se spécialise dans les productions pour lesquelles son avantage en matière de coûts est relativement le plus grand. Or, cette spécialisation ne favorise que Or, cette spécialisation ne favorise que les exportateurs de produits industriels pour lesquels la demande progresse plus vite comparé aux produits agricoles. Donc, هذه هي الليميت الوحيده اللي كاينه. لقينا تقريبا ثلاثه ديال لي زافونتاج و ليميت وحده. L'annexe 9 قال لك référence document 7 calculer Élysée pour 2018. Les indicateurs عطاوك لا فورميل ديالهم, l'application numérique تضمن لك الريزلتا والليكتور. Le solde commercial des biens ou le taux d'ouverture, sachant que le PIB est estimé à 1112 milliards de dirhams. Alors, le solde commercial des biens, ça faut le solde commercial, les exportations moins les importations, le solde commercial des biens. يعني ماشي des biens et services, بالعكس غير des biens, ok. Donc غادي نشوفوا هنايا هنا هو الدوكيمون 7 ها هو هنايا. Structure des importations marocaines par groupe de produits en 2018. لا دونك هادشي ما كاينش هنايا, دونك غادي نقراو الدوكيمون. Dans un contexte d'ouverture, بعدا faiblesse du commerce extérieur marocain. Dans un contexte d'ouverture, le déficit commercial au Maroc est devenu de plus en plus grave. Les exportateurs des pays industriels envahissent le marché marocain avec des produits subventionnés. En même temps, ils réussissent à maintenir des barrières non tarifaires pour protéger leur marché intérieur. L'année 2018 ne fait pas l'exception. Les exportations des biens ont augmenté de 10,2% pour se situer à 274,2 milliards de dirhams, mais sans parvenir à alléger le déficit commercial. Cela reste encore lié à la faiblesse de la valeur ajoutée de l'offre exportable, à l'exception de quelques secteurs. Aussi, les importations des biens de 478,7 milliards de dirhams sont dominées par les produits industriels à haute valeur ajoutée et des produits énergétiques qui présentent sur la balance commerciale. Par contre, la rubrique des services a enregistré un excédent de 74,5 milliards de dirhams, puisque les exportations des services ont atteint 174,5 milliards de dirhams contre 100 milliards de dirhams pour les importations. Donc, قرينا دابا le document. فكيف ما كتلاحظوا تماك راه هي كاينه les exportations des biens وصلوا ل 274,2 مليار دو درهم. دونك هادو هما les exportations des biens. غادي نقصوا منهم اشنو les importations des biens اللي كاينين في لا دوني اون غراس سولينيي 478,7. دونك 274,2 غنقصوا منها 478,7 غتعطينا ناقص 204,5. عاودوا الحساب الا كنت غلط. دونك ناقص 204,5 شنو غادي نقولوا لها؟ غادي نقولوا au Maroc
كاينين بزاف ديال القراءات. تقدر تقول مثلا لو سولد كوميرسيال اي ديفيسيتير دو كذا وكذا. لا بالانس كوميرسيال اي ديفيسيتير دو 204,5 مليار دو درهم en 2018. تقدر تقول عاوتاني او ماروك اللي كنقولها انا دائما، لو ماروك en 2018 لو ديفيسيت كوميرسيال s'est aggravé en atteignant 204,5 اوكي مليار دو درهم اكيد. والاخرين فيهم ناقص، حيت هذه ديفيسيت كوميرسيال ما كيكونش فيها الناقص، حيت ديجا قلنا ديفيسيت، دونك راه ديجا نيجاتيف. ندوزو السؤال اللي موراه، قالك سيتي دو ميزور نون تاريفير. دونك دو ميزور نون تاريفير، كتعرفوا لي ميزور نون تاريفير كاين لي نورم ديجين تكنيك انفيرونمونتال، كاين لي كوطا كيف نكتبوا بالفرونسي، كاين لي سيبفونسيون ديال دوك لي برودوي يعني اللي كيكونوا على الانتيريور، يعني لي برودوي اش كيتسموا المحليين، مشات ليا فرونسي لوكو، فوالا لوكو، لي سيبفونسيون دي برودوي لوكو. وكاين ديك اونتي دامبينغ لي زاكسيون اونتي دامبينغ. دونك اختاروا وحده في هاد الربعه، جوج داروا سيتي دو، دونك جوج من هاد الربعه وغادي يكون مزيان. يعني غادي انا نختار لي سيبفونسيون او برودوي لوكو اي لي زاكسيون اونتي دامبينغ، حيت ساهلين في القراءه. اما الاخرين قصار، وحده قصيره وحده طويله وحده فيها الفيرغول ما عجبونيش، دونك ما نديرهمش. صافي. المهم سؤال سي قال لك كاركتيريزي لو كوميرس اكستيريور ماروكان. قال لك دو كاركتيرستيك كافيين. نجبدو لهم هاد لي دو كاركتيرستيك، الا لقينا اكثر مرحبا. دونك دوكيمون 7 ها هي لو ديفيسيت كوميرسيال او ماروك. دونك بحال قلتي لا بالانس كوميرسيال اي ديفيسيتير، هذه هي اول كاركتيرستيك. كاين داكشي ديال les exportateurs des pays industriels envahissent le Maroc. كاين هنايا هو les importations des biens sont dominées par des produits industriels à haute valeur ajoutée et des produits énergétiques qui sont présents sur la balance commerciale. Donc les importations sont dominées par les produits industriels à haute valeur ajoutée. وقلنا la faiblesse du déficit commercial, aggravation du déficit commercial, هادو دو ديال لي كاركتيرستيك اللي جبدناهم. السؤال دي قال لك illustrer le passage en gras souligné à partir du graphique. وهذا اخر سؤال عندنا في هذه الحلقه، واخر سؤال في كاع الحلقات ديال 2019، حيت سالينا البروغرام، بقات لنا غير ديفلوبمون ما غاديش نديروه، حيت ما عندكمش في 2021 ما عندكمش في الاطار المرجعي. دونك نسيت السؤال. قالوا لنا إليستري ديك لامبورطاسيون بهاد الجراف. اوكي دونك غادي نقولوا بلي لا ستركتور دي زامبورطاسيون اي دوميني. علاش دوميني؟ حيت كتشوفوا تماك كاينين دي بار كثار دوميني. باش دوميني بار لي بيان ديكيبمون. اول حاجه لي بيان ديكيبمون دومين لا بار دي زامبورطاسيون ماروكان. علاش؟ راه شوفوا كما كتشوفوا راه بريسك لو ان كار. راه عرفتي شنو هو لو ان كار؟ راه شي حاجه راه تري غروند، يعني تري غروند، ان تري غروند بورسونتاج لو ان كار. دونك من بعد كاينين حتى لي برودوي فيني دو كونسوماسيون، كاينين لي دومي برودوي، كاينين لي برودوي انرجيتيك ريسبكتيفمون 22,50 20,70 17,20 ou une faible part par rapport aux autres, يعني produits alimentaires ou produits bruts. Normalement هما عندهم une part هي importante. produits alimentaires 10% راه مزيانه، مي كتبقى فيبل par rapport لهذوك الرائدين، يعني لي ليدر بحال لو بيان ديكيبمون ايتترا. هادشي كيف ما كتعرفوا عنده une haute valeur ajoutée كيف ما قالت لنا. الوغ سالينا كاع لي بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 ديال 2019. نقدروا نديروا سانتيز، نقدروا لا، ما عرفناش من حيت انا كنشوف هنا في الدوكيومون ما كايناش سانتيز، ما عرفتش علاش محيدينها. غادي نقلب عليها، الا لقيت لو سوجي غادي نديرو، الا ما لقيتش لو سوجي غادي ندوزو لشي حاجه اخرى. دونك المهم
كل فيديو كنحط شي حاجه مختلفه، نقدر نحط لورغانيزاسيون من بعد، ولا نقدر نحط الكونطابيليتي من بعد، ولا نقدر نحط عاوتاني اتش تي ام ال، ولا نبدا سلسله جديده ديال فوتوشوب، ولا سلسله تعلم اكسل ولا باوربوينت. المهم بقاو تشوفوا الفيديوهات وصافي. جو فو ليبير، يلا تهلاو.